سلام سلام ليوتيوب شانالي تخصص خمينيكم دحنيكم علىكم نحن مسكين دحنا أيا هميني رمضان كمين زكيت دحن ديو كافيكم قالا كذا فيديو خمسة يسرح بزوح غيرني أخو مالتي نحميني أخو كميني أو لك مدامي أو ماتي كميني رمضان دحن ديو أو سيمون رمضان ما أسوين دي زي كل زي رأيو زي بين أيو إذا سيدا بران كأتن هالي قريصة يزي زوما يطيو لازم كان قهوة شاهي طبعا مالتي قهوة شاهي قرصة فطر تغلية انظر مستي أو مصابان تمر مامتي مالتي أذيك حدا نكرات اليوم ساعتهم ليك اسمها الخصخصر من بهالنكر اللي شغل كثير أنا سبسكرايب استقبالكم سبسكرايب قولوا لايك قولوا فيديو لكم صغير تبالوا على حدا صوت ما هذا سخان فيديو سأسكسر لكم إياه أجاتهم جيزة أنا كلام جيزة هنا فيديو مسحية سرت لكم مالتي كم سألكم هي فيديوهات نزلكني عندي كان استينا يتقبل سخوان عند تعمل نقرات يتقبل مسح جميرة نيرة أكيد الفيديو يني أخو مالتي هزفنا فرمتي يني أخو نيرة زي كتع معتك نقرأكني خلي زي مشتينا مشت تسمو كل كسوكي زمالتي ناس يبدأ لهم أزي مالتي كني خليني كفت دبيزة نسأل على الخاتم سبسكرايب بوري 5